بصوا بقى الحلاوة لما باجي اركب عليها الغطا بتاعها. هنحتاج كرتون، ودي اللي هي بتاعت لروش شعر، ماشي، ودي هنحتاجها علشان نعمل بيها حافظة للخواتم. احنا دلوقتي لزقنا بوكلات الشعر هنا على الكرتونة. طيب هنجيب كرتونة برضو صغيرة ونقصها قدها كده، ماشي، وكرتونة من هنا، وهكذا بقى كرتونة برضو هناك، وكرتونة تحت. طيب احنا بقى هنعمل ايه؟ هنجيب الفوم الملون ده، ونقوم مغلفين الكراتين اللي على الجنب دي ولازقينها. انا اهو يا جماعة خليت لها الظروف، لزقتها وحطيت فيها فوم، وبصوا من ورا عملت لها قاعدة بالكرتون، وعملت دهان هنا من ورا برضو. يعني بصوا مزوقاها وعامله لها كل حاجة. دي المفروض تبقى بتاعت خواتم. طبعا مش هسيبها كده، وهحط فيها ايه، وهحط فيها هنا على الجنب وهنا على الجنب التاني علشان يبقى شكلها حلو. وبصوا بقى عملتها بتاعت خواتم تحفة قوي ازاي. بصوا ده خاتم اهو معانا، وده خاتم رقيق تاني اهو معانا اهو. لا هحط ده هنا مثلا اهو. بصوا يا جماعة اهو، حطيت بقى الفوم. بعد ما حطيت الفوم دهنته بالمونوكير الشفاف. انا استخدمت المونوكير الشفاف اهو، خلصت نصه بس على الدهان الحتة دي. وعملت ببوكلات الشعر اللي لزقتهم كده جنب بعض. دي بوكلات الشعر يا جماعة ب20 جنيه، مش هتعدي ال50 اصلا. ف لزقتهم جنب بعض زي ما انتم شايفين في الفيديو، وبقى شكلها كده. بس طبعا ده مش الشكل النهائي. دلوقتي انا عملت غطا ليها. دي علبة عرايس لعبة يعني. جبت الجلدة بتاعتها الشفافة اللي هي بتورينا العروسة من جوه. قمت بقى بصوا عملت ايه. العلبة اهي، عملت ايه بقى. قصيت على قدها زي ما انتم شايفين. طبعا انا لسه مخلصتش العلبة، انا بوريكم بس. عملت زاوية من هنا، وقمت مدبساها بالدباسة. الدباسة هتكون اقوى حاجة في الحاجات دي، لان مسدس الشمع هيسيحها. وهدبسها من هنا، واقعد بقى ايه اخد المقاسات حبة حبة. انا يعني يعتبر كده خلصتها يا جماعة. بصوا بقى من ورا حطيت بنفسجي، وخلصت بقى الفوم عليه زي ما انتم شايفين كده. المهم ان انا هدمته، يعني شكله حلو قوي، ينفع يبقى في البيت وينفع يبقى في المحلات، ماشي، بس ده استعمال شخصي يعني. بصوا بقى الحلاوة لما باجي اركب عليها الغطا بتاعها. ايه بقى الجمال ده، بجد ايه الجمال ده. خلاص بقى، دي لو تتحط في فاترينة محل الستات هيخشوا يشتروا العلبة بالخواتم كلها. لكن دي انا عاملاها استعمال شخصي لي. بس ايه رأيكم بقى؟ خلاص بقى.